شاء الله. شوفوا يا جماعة قصة توتو الجديدة، وش رايكم فيها؟ حلو. حلوة؟ شوفوا قصتها. ما كلمت. ايه هذه بنت جديدة الحين صارت توتو. لا صارت جديدة بنت، نفس قصة وينزداي صح؟ لا. الا والله. لا. شوفوا يا سلام عليك يا توتو. طب انا ابغاها. تبغين انت بعد؟ توتو بسألك سؤال، كم سويتي القصة هذه؟ دقيقة أنا اللي أقول لك، هي ما تعرف الأسعار، أنا اللي أجيب. طيب وش كم سويتي؟ ب1000. 1000 ريال؟ كل هذا عشان 1000 ريال؟ إيه. بس كل هاي القصة هذه عشان 1000 ريال ومستانسة. ها؟ بابا ايش رايك في المقلب؟ مقلب؟ إيه. و1000 ريال وما أدري إيش. وآخر شيء كذابات. إيه. والله بناتي الله يصلحهم بس. هذه لولو خطتها. خطة لولو؟ إيه. يا خلينا نشوف على شعرك، سويها تقطعين انت بهذه مشط. يا خلينا نشوف. شوفوا يا جماعة على لولو كيف صاير شكلها كذا. تعالوا اشوفه. يلا خلينا نشوفه. تشوفينه بالشاشة ورينا؟ إيه حلو. حلو والله حلو. شو اسمك لولو؟ علي. اي والله حلو. حلو بس علي. لا عليك انت وتوتو. عاد توتو وين احسن يا جماعة؟ توتو او لولو؟ صح قولوا وين احسن بالشعر؟ بابا وين احلى؟ لا كذا ايوه كلكم والله حتى لا المتابعين يختارون. خلاص المتابعين يختارون. شوفوا انا تحت الحين وقولوا مين احسن. انا قصة شعري عشان يصير. ما شاء الله يا لولو الكبيرة ترضع لولو الصغيرة، ما شاء الله عليك. لا لابسة قبوع ولا لابسة؟ ايش فيك انت يا ولد؟ بابا لابسة قبوع ولا لابسة قبوع؟ ايه تشوفون ما شاء الله مطقمات. اليوم راح نغير لا بكرة البس قصة توتو، راح نحطها في الحلاق، عفوا في المشهد. لا نشوف عاد. شوفون يا جماعة بابا انا بخلي انا بخلي قصة كذا. تخلي قصة كذا؟ لا شوفوا قصة النوسي حلوة، قصة النوسي. لا يا لا. ليش؟ قصتك ما هي بحلوة؟ بالعكس حلوة قصتك يا النوسي. حتى انا جوع. حتى انت جوع. بالعكس والله يا توتو. يا قصة يا قصة. يلا مشان. يا قصني. يلا. ايدي. اي ايدي. يلا مشان let's go. ما شاء الله. حطيت فلفل في الغلط، حطيته كله. اما حطيتي فلفل بالغلط. كله. احسن. كذا وتسمعين الكلام؟ كذا حطيته كله شوف. لا عادي بس حركي كذا بعدين عاد. تبي كذا؟ كل واحد اخذ له لون، انت تحبين الاخضر. شوفوا لولو تحب الاندومي الاخضر. انت تحطين بعدين تاكله. دقيقة. لولو اللحم. الدجاج. وانس يحب اللحم. وبعد لا هذا كاري. كاري؟ إيه؟ انس يحب الكاري. إيه؟ هذا يويو الدجاج. يويو يحب الدجاج. وتوتو تحب الدجاج. لا انا كاري. لا دجاج. لا الكاري اللي مثل حق الكاري عند شو اسمه؟ انس، وعند لولو خضار. ويا سلام عليك هذا شوفوا يا جماعة كيف يبرد انا حطيت فلفل، شوفوا حطيت فلفل. طبعا نحطها على لا بابا تعال بوريكم الاندومي وين حطيت. وين حطيت الاندومي؟ يلا نشوفه. يا سلام شوفوا الاندومي الحركات، شوفوا حاطينها هنا. والله كفو يا لولو. والله كفو بطلة، والله بطلة كفو. صح بسألكم سؤال، إذا بغينا ناكل وش نقول؟ بسم الله. بسم الله. أنا تركت والفلوس تشهد وهذيك المعلمة. بابا مو نقول بسم الله. هلا نقول بسم الله. لا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام عليك. وبعدين نقول أعوذ بالله من الشيطان. لا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا كلنا وخلصنا وش نقول؟ الحمد لله. الحمد لله. يا سلام عليكم. ها أكل اندومي هذا. إيه أنا شريتها. إيه سنتين. ضبطتكم أنا في الاندومي اليوم. عشان أي وقت تجوعون على طول أمسك الموية وحميه وأعطيكم. حريقة. حريقة. روح جيب لي موية. صرت شغال أنا لك يا توتو. المفروض أنت تروحين تجيبين نفسك موية. لا. يلا بجيب لك موية. جيب لي موية أنا. أنا جيب لي موية. وين؟ 4 موية. okay يلا. امسكي لولو توتو، الحين أجيب لكم okay؟ بابا. الحين نعطي الأولاد. امسك حبيبي النوسي، امسك حبيبي. بكرة إذا أعطيتكم الموية وش تقولون لي؟ ايوه شكرا. ليش ما قلتي شكرا؟ أعطيتك موية ليش ما قلتي شكرا؟ شكرا. قل شكرا. والله هذا معاندي يا جماعة. قل شكرا يا ولد، يا ولد. لا لا. قل شكرا ولا اخذ المويه. لا لا دو دو دو. بابا بابا ممكن تفتح لي إياها؟ طيب يلا امسكي امسكي مويه امسكي مويه امسكي مويه نفكر. افتحها. قل شكرا أول، قل شكرا أول. عفوا. افتحها افتحها افتح حقي. يلا فكيت. اصلا مفتوح حقك. بابا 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 معلمتي قالت إيه؟ اي واحد يعطيكم ولا يفتح لكم تقولون له شكرا، لا ننسى نقول شكرا. يا سلام عليك صح. حار حقي حقي حطيته فيها انا حطيت حار. حار. إيه؟ انتبهي يا توته تحطين حار. وانت قالت لي ما انا ما حط حار، انا ما حط. انا تحط شطه. بس ما ابي كثير لو بعد. ما ابي. كثير. انا كله حطيته. شوفوا شوفوا شوفوا. يلا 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 سباق سباق سباق. الأول أنا أسأل بدباق. أوه أنا انصدم في الجدار. دقيقة دقيقة دقيقة. أوه لا لا لا. تعال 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 دقيقة دقيقة. نبي نسوي سباق. هذا منهم بالهذا. تعال. ها وش وش؟ خلاص. سباق بطيء. اي بطيء طاح انس. تعال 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 شوفوا تركبين السيكل هذا؟ لا. ويو يركب السيكل الثاني. لا ابغى وشو؟ وش تبغون؟ انا بدف يويو هذا حاله. بس تعب عليك. لا والله تعب عليك. انت طيب ايش رايك تركبين انت وانا ادفك؟ ايه يلا بدف توتو يلا. انا عندي دواء ثاني. بخيل هذا لو يا دفك. لا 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 اسوء بدف يويو بعدين ادفك. okay انس يويو يلا مرة انت مرة توتو. okay لا شيء يويو شيء يويو. يلا تعالي طيب تعالي. يلا يلا يا جماعة هذا بكى بكى بكى. خلاص انا اسف انا اسف انا على طول يبكي هذا ما دريت انه يزعل كذا. يلا ها الحين يضحك ودموعه طايره. يلا انس نلحق انس يلا. اوه لا تكسر الباب يا حبيبي انت تكسر الباب. شو تكسر الباب؟ ها سريعة. شوف يقول بعد. يا دقيقة دقيقة لف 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 لف. اسوء انس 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 وقف. ابى ادفكم كلكم okay؟ اسوء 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 اسوء. نبي نحط كاميرا دقيقة. اصبر اصبر. لا تطيحين. انا خفت تصدمين يويو. اصبر اصبري بدون كاميرا بدون كاميرا. ها سريعة. شوف يقول بعد. يا دقيقة دقيقة لف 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 لف. اسوء انس.